السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين طلبة وطالبات الصف الرابع الابتدائي جريد 4. أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد النهاردة مادة ماث يونت 1 ليسون 11 راوندينج رولز قواعد التقريب. في درس النهاردة هعرض كل الأنشطة وهحل معاكم العديد من التمارين والأسئلة، وهسيب لك رابط الامتحان الالكتروني الخاص بدرس النهاردة أسفل الفيديو في صندوق الوصف. لازم تجاوب على 50% من أسئلته نص الامتحان علشان تنتقل لدراسة الدرس الجديد. لو انت أول مرة بتشاهدني معاك مستر أيمن، أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل علشان يوصلك كل جديد والإعجاب بالفيديو. ويلا بينا نبدأ درس النهاردة. أهلا بكم مرة أخرى أعزائي المشاهدين. Learning Objectives أهداف الدرس. In this lesson, students will apply multiple strategies to round numbers. سيطبق التلاميذ استراتيجيات مختلفة لتقريب الأعداد. Students will discuss whether rounding or front-end estimation provide a more accurate estimate. يناقش التلاميذ ما إذا كان ينتج عن التقريب أو عملية تقدير العدد من خلال أول رقم من اليسار تقديرا أكثر دقة. مين الأفضل؟ مين الأكثر دقة؟ estimation اللي هو التقدير أو التخمين ولا الراوندينج اللي احنا هناخده النهاردة؟ Lesson essential question. السؤال الأساسي للدرس هو سؤال واحد بس. How can place value help us understand rounding؟ كيف تساعدنا القيمة المكانية في فهم التقريب؟ أول جزء عندنا في درس النهاردة Access مدخل الدرس، مدخل لتحقيق أهداف الدرس. عندنا نشاط بعنوان Remember Rounding بيقول فيه Record what you and your partner remember about rounding. After the class discussion, add the class notes to your notes. النشاط بعنوان هل تتذكر التقريب؟ بيقول سجل ما تتذكره أنت وزميلك حول التقريب. بعد انتهاء المناقشة داخل الفصل أضف ملاحظات زملائك في الفصل إلى ملاحظاتك. في النشاط ده عاوز يفكر التلاميذ يعني إيه راوندينج، يعني إيه تقريب. تعال نعرف يعني إيه راوندينج. لو أنت دخلت محل ولقيت الحاجات دي قدامك سعرها 99 باوندز، فأنت يوم ما تدفع أو يوم ما تسأل عن سعر الحاجة دي جوه المحل هيقولوا لك تقريبا 100 باوندز، 100 جنيه، مش هيقول لك 99. كلمة تقريبا دي اللي هي راوندينج، إن أنا بجيب نمبر يكون قريب جدا من النمبر المظبوط، accurate number اللي هو النمبر المظبوط، أجيب نمبر يكون قريب منه جدا، nearest to this number يكون قريب جدا، ويكون easier أسهل في القراية وأسهل إن أنت تقوله. إيه هو rounding أو round؟ العملية اللي من خلالها تقدر تجيب نمبر يكون قريب جدا من النمبر المظبوط ويكون أسهل في القراية باستخدام قواعد rules محددة هنقول لك عليها. In this video we are going to learn about an important math concept called rounding. في الفيديو ده هنتعلم عن مفهوم مهم جدا في الماث اسمه rounding التقريب. To help you understand what rounding is, let's think about how numbers are usually used. علشان تعرف مفهوم rounding التقريب لازم تعرف احنا بنستخدم الأعداد غالبا في ايه. Most of the time numbers are used to represent amounts of things. معظم الوقت بستخدم النمبرز للتعبير عن كمية من أشياء. Like how many meters it is to the supermarket. كم متر علشان أوصل للسوبر ماركت أو يبعد عننا السوبر ماركت. Or how many days until your birthday. كم يوم علشان يجي عيد ميلادك. Or how many students went to your school.
كم عدد الطلاب اللي راحوا لمدرستك. فأنا بستخدم الأعداد علشان أعبر عن الكميات زي اللي احنا قلناها من شوية. لكن أما بتتسأل how many students went to your school هتقول لهم إيه؟ هتقول لهم about 2000 students، تقريبا 2000 students. كلمة about معناها تقريبا. تقريبا دي يعني انت عامل النمبر الحقيقي بتاع الطلاب عامل له راوندنج وخليته 2000، يعني انت بتقول بالتقريب 2000 about 2000. طيب ال 2000 دي هل هي exact number العدد المظبوط الدقيق؟ اكيد لا. طيب لو قلت حوالي 1900 او قلت it is more like 1900 يعني قريبين قوي من 1900، ده برضو بنقول عليه عدد مقرب rounded number، عدد قربناه، مش ده الاكزاكت نمبر. ولو قلت برضو it was more like 1860 rounded number مش exact number. انما لو قلت 1864 ده كده exact number. وكل الصور اللي فاتت اللي هي 2000 و 1900 و 1860 دي كده صور للتقريب للعدد الأصلي اللي هو 1864، دي كلها راوند، عاملين راوند للنمبر الأصلي. وطبعا 1860 ده راوند قريب جدا من الاكزاكت نمبر، وال 2000 راوند بس بعيد شوية عن الاكزاكت نمبر، بس كلهم في الآخر راوندد نمبرز. فأنا بستخدم الراوندنج ده أما أكون عاوز عدد قريب من العدد الأصلي، مش عاوز تحديدا العدد الأصلي، عاوز عدد يكون قريب منه. بالتالي أقدر أقول rounding means making a number simpler but keeping its value close to what it was. يعني rounding ده اللي هو التقريب بيجعل العدد أبسط وبيحتفظ بقيمة قريبة جدا من العدد الأصلي، فبخلي العدد بسيط وسهل علشان أقدر أعمل addition أو subtraction أو multiplication أو division. A really good way to understand what is going on when you round a number is to look at a number line. أفضل طريقة عشان تفهم إيه اللي بيحصل أما بنيجي نعمل تقريب لعدد round a number إن أنت تبص على number line، خط أعداد. Here is 1863. If we want to round it to the nearest 10, we need to decide if it goes up to 1870 or down to 1860. معانا 1863. لو احنا عاوزين نعمل لها round to the nearest 10 لأقرب 10 لأقرب 10، عايزين نقرر decide if it goes up يعني بتروح لأعلى، بنقربها لأعلى علشان تكون 1870 ولا بنقربها لأسفل بتصغر علشان تكون 1860. يعني هي قريبة من مين؟ المسافة بينها وبين مين أقصر؟ يعني هل هي أقرب لل 1860 أو أقرب لل 1870؟ الإجابة هنا المسافة بينها وبين ال 1860 هي الأقل، فتكون أقرب ل 1860. But if we want to round it to the nearest 100, we need to decide if it goes up to 1900 or down to 1800. لو انت عاوز تعمل rounding to the nearest 100 يبقى لازم تقرر النمبر ده هيروح ناحية ال 1900 أقرب له ولا ال 1800 هي اللي أقرب له، هي المسافة بتاعتها الأقل. من الواضح إن هو قريب جدا من ال 1900. أما أجي أعمل له rounding to the nearest 100 فالإجابة هتكون about 1900. And if we want to round it to the nearest 1000, we need to decide if it goes up to 2000 or down to 1000. لو أنا هنا عاوز بقى أعمل rounding to the nearest 1000، عاوز أقرر 1863 هتكون أقرب لمين، هيكون المسافة بينها وبين مين أقصر، هل هخليها 2000 ولا هخليها 1000؟ الإجابة هتكون 2000 لأنها أقرب لل 2000 منها عن ال 1000، فهي قريبة جدا لل 2000، فأقول 1863 approximately equal 2000. In each case, the decision we based on which round number was closer to the original exact number. في كل حالة من الحالات الثلاثة اللي أنا عرضتها كان قرارنا بيعتمد على أي الأعداد أقرب للإكزاكت نمبر، للعدد المظبوط، العدد الأصلي اللي هو
1863، فبختار الأقرب ليه، ده بنسميه rounding. السؤال المهم هنا what is rounding good for؟ الراوندنج هنا كويس في ايه؟ بستخدمه في ايه؟ Rounding numbers can often make them a lot easier to do calculations with. Rounding هنا بيخلي الأعداد أسهل في التعامل، وأقدر إن أنا أحسب الأعداد اللي هي معمول لها rounding. Like it would be a lot easier to quickly add 300 and 500 than it would be to add 312 and 498. يعني أنا أسهل لي أعمل 300 plus 500 أسهل من إن أنا أعمل 312 plus 498. 300 وال 500 هي الراوندينج، هي الأعداد المقربة ل 312 و 498، بالتالي إن أنا أقدر أعمل لهم بلس بسرعة جدا وأسهل. يبقى الراوندينج إن أنا بجيب نمبر بسيط وسهل قريب جدا من النمبر الأصلي exact number، هو ده راوندينج، وبستخدمه عشان يسهل لي بعض الحسابات زي الاديشن، subtraction، المultiplication، division. Now that you know what rounding is and why we do it، دلوقتي انت عرفت ايه هو الراوندينج معناه وبنستخدمه في ايه. في باقي الفيديو ده هنتعلم ازاي بنعمل راوندينج، اللي هي موضوع درس النهارده rounding rules، قواعد التقريب. في البداية لازم أفرق ما بين rounding و front end estimation strategy، اللي هي estimation التقدير. لازم تبقى عارف إن rounding مش زي estimation. في estimation كنت بكتب الديجيت اللي موجود على الشمال خالص وبدل اللي بعده zeros. rounding مش كده. rounding صورة من صور الاستيميشن، ولكن بتعتمد على البليس فاليو، بتعتمد على الأماكن بتاعة الديجيتس جوه أي نمبر. راوندينج اعتماده الاساسي على البليس فاليو، انما كان في الاستيميشن اللي هو الدرس اللي فات كنا بنمسك اول ديجيت على الشمال مهما كان البليس بتاعه، المهم يكون على الشمال خالص ونبدل الباقي زيروز. انما هنا في الراوندينج لا، في الراوندينج هيطلب مني راوند لمكان محدد، فانا لازم اكون عارف البليسز جوه اي نمبر، الاماكن جوه اي نمبر، ones tens hundreds thousand 10,000 100,000 million 10 million 100 million milliards. It is important to know those names of places whenever you are rounding a number. لازم تبقى عارف أسامي الأماكن دي كويس جدا وأنت بتعمل rounding لأي number. Because you will usually be asked to round to a specific place value. لأنه هيطلب منك إن أنت تعمل round لمكان محدد specific place value. For example, you may be asked to round a number to the nearest 10, to the nearest 100, to the nearest 1,000, to the nearest 10,000, and so on. Okay, so when you are asked to round a number, the first step is to pay very close attention to place you need to round to. لما يجيلك سؤال عن تقريب العدد round a number، أول خطوة لازم تعملها إن أنت تاخد بالك قوي من المكان اللي هتعمل منه round. That place is important because it represents the smallest unit of counting that you are going to keep in your rounded number, and the rest of digits will be changed to zeros. المكان ده مهم جدا علشان الديجيت اللي جوه المكان ده هو أصغر ديجيت هتسيبه في النمبر الأصلي، وهتسيب اللي قبله زي ما هو، إنما الديجيتس اللي موجودة بعد المكان ده هي اللي هتتغير وهنغيرها بزيروز. In fact, the place and the digit inside it is so important that I am going to give it special name just for this video. Let's call it the target. المكان ده والديجيت اللي جواه مهم جدا لينا علشان نعمل راوندينج، وانا هسميه في الفيديو ده اسم مخصوص كده، في الفيديو ده بس هنسميه target. target يعني الهدف. As I mentioned, rounding a number means making a new number that is very close to the original number. زي ما وضحت قبل كده ان الراوندينج عبارة عن جعل العدد قريب جدا من العدد الأصلي ويكون سهل جدا في القراية والكتابة. In that rounded number, any digits that are in place smaller than the target will automatically get replaced with zeros. الديجيتس اللي موجودة في أماكن أصغر من التارجت، يعني على يمين التارجت، بنغيرها اوتوماتيك ونخليها zeros. In the most cases, any digits that are in places larger than the target will automatically be kept the same in the new rounded number.
وفي كتير من الحالات لو في ديجيتس قبل التارجت وتكون في اماكن طبعا اكبر من المكان اللي موجود فيه التارجت هنا، بنسيب الديجيتس دي زي ما هي، ما بنغيرهاش، وننزلها في الراوندد نمبر في العدد الجديد اللي هو العدد المقرب اللي هو راوندد نمبر. So that seems pretty simple. All the bigger digits you keep and the smaller digits you change it to zeros. باين قوي ان الموضوع سهل جدا. الديجيتس اللي في مكان اكبر من التارجت بنسيبها زي ما هي keep، والديجيتس اللي موجودة في اماكن اقل من التارجت بنحولها لزيروز change it to zeros. السؤال المهم هنا but what about the target digit itself? What do we do with that? طب التارجت نفسه بنعمل فيه ايه؟ اما اللي على شماله اللي هو اكبر منه بنسيبه زي ما هو، واللي على يمينه بنغيره لزيروز. هو بقى نفسه بنعمل فيه ايه؟ الإجابة we are going to do one of two things. هنعمل حاجة من الحاجتين دول. We are either going to keep that digit the same or we are going to increase it by one. يا إما هنسيب التارجت زي ما هو مش هزوده، يا إما هزوده 1. If we keep that target digit the same, that's called rounding down. لو أنا سبت التارجت زي ما هو ده بنسميه rounding down، التقريب للأقل. ممكن اللفظ نفسه تحس إن هو غريب شوية، التقريب للأقل rounding down. فعلا النمبر هنا بيقل. ليه؟ لأنك بتحول اللي على يمين التارجت لزيروز وبتسيب اللي على الشمال زي ما هو، فطالما حولت الديجيتس اللي على اليمين لزيروز العدد الناتج ده المقرب بيبقى اقل من الاوريجينال نمبر العدد الاصلي. يبقى احنا لو سيبنا التارجت زي ما هو ده بنسميه راوندنج داون. ليه؟ لان احنا بنحول اللي على اليمين للزيروهات، فيبقى العدد المقرب ده اللي هو راوندد نمبر بيكون اقل من الاوريجينال نمبر. On the other hand, increasing the target digit by 1 is called rounding up. من ناحية أخرى لو أنا زودت التارجت 1 ده بنسميه rounding up أو تقريب لأعلى، وهيبقى هنا rounded number هيكون أكبر من الأوريجينال number. The new rounded number will be larger than the original number. But how do we decide which to do? How do we know if we keep the target digit the same or increase it by 1? ازاي نقرر بقى ان احنا يا نسيب التارجت زي ما هو او نزود التارجت ده 1؟ امتى نقرر الكلام ده؟ امتى نعمل الكلام ده؟ امتى نعمل rounding down او rounding up؟ الإجابة على السؤال ده بسيطة جدا. بنبص على الديجيت اللي موجود على يمين التارجت. لو كان الديجيت ده أصغر من 5 يعني 0 1 2 3 4 فأنا بسيب التارجت زي ما هو ما بغيروش، يعني بعمل راوندنج داون التقريب للأقل. إنما لو كان الديجيت اللي على يمين التارجت 5 أو أكبر من 5 يعني يكون 5 6 7 8 9 فأنا هنا بزود التارجت 1 فبعمل راوندنج أب. تعال ناخد مثال. round 24,623 to the nearest 100. التارجت بتاعي هنا الديجيت اللي موجود في الهندردز بليس، هحط تحته خط. كل الديجيتس اللي على يمينه بنغيرها لزيروز وكل الديجيتس اللي قبله بنسيبها زي ما هي. فهنا التارجت بتاعي ديجيت 6، كل اللي على يمينه في الاماكن اللي اصغر منه 2 و3 هنخليها زيروز، وكل اللي على شماله في الاماكن اللي اكبر منه ال4 وال2 هنسيبهم زي ما هم. والسؤال هعمل راوند اب ولا راوند داون؟ على حسب الديجيت اللي جنب التارجت اللي هو هنا 2 هنا طالما اصغر من 5 يبقى انا هعمل راوندنج داون، مش هزود التارجت حاجه فيتكتب زي ما هو. keep the target digit the same in the rounded number. سيب التارجت زي ما هو في الراوندد نمبر، فتبقى الاجابه approximately equal 24,600. كده عملت راوند داون. طيب تعالى ناخد another example. 32,725 round it to the nearest 1000. هنا الديجيت اللي موجود في 1000 بليس اللي هو هنا 2 يبقى التارجت بتاعي 2. هبدل كل اللي على يمينه 7 2 5 ابدلهم لزيروز، واللي على شماله هنا هسيبه زي ما هو اللي هو هنا 3. السؤال هعمل راوند اب ولا راوندنج داون؟ يعني هسيب التارجت زي ما هو ولا هزوده 1؟ هنا اللي على يمين التارجت على طول الديجيت اللي موجود في مكان اقل منه على طول اللي هو هنا 7 موجوده في الهندردز،
وال2 هنا موجودة في ال1000. ال7 اللي موجودة في ال100 دهيت هي أكبر من 5، فبالتالي التارجت هنا هزوده 1 فهيبقى 3، فالإجابة هتكون approximately equal 33,000. فالإجابة هتكون 33,000. يبقى الملخص هو بيطلب مني إن أنا أعمل راوند في مكان محدد. المكان المحدد ده بسميه تارجت. بغير كل اللي على يمين التارجت بخليه زيروز، واللي على شمال التارجت لو موجود فيه ديجيتس على شمال التارجت بسيبهم زي ما هما. التارجت نفسه الديجيت اللي موجود جواه يا اما بسيبه زي ما هو keep it the same او increase it by 1 او ان انا ازوده 1. امتى بسيبه زي ما هو؟ لو الديجيت اللي على يمينه على طول كان اصغر من 5، كان 0 1 2 3 or 4، فبسيب التارجت زي ما هو. وامتى بزوده 1؟ لو كان اللي على يمين التارجت ده 5 او اكتر من 5 or more 5 6 7 8 9، وهو هنا 7 يعني اكبر من 5، علشان كده زودت التارجت اللي هو 2 زودت 1 فبقى 3، فالاجابه هنا 33,000. كان في الفرونت اند استيميشن كان هي استراتيجيه واحده بس، ان انت بتاخد اول نمبر على الشمال على اليسار وتكتبه وتبدل كل اللي بعده زيروز. في الراوندنج حاجة تانية خالص، هو شكل من أشكال الاستيميشن التقدير، ولكن ليه قواعد ليه رولز. ففي بعض الحاجات لازم نأكد عليها. أول حاجة راوندنج اللي هو التقريب is a form of estimation، صورة من صور التقدير أو التخمين. تاني حاجة rounding can be used when an exact number is not needed. ممكن استخدم الراوندنج لو انا مش محتاج النمبر الدقيق، النمبر المظبوط مش محتاجه، انا محتاج نمبر قريب جدا منه وخلاص ويكون سهل. ثالث حاجة rounding can get us closer to the actual answer than front end estimation. rounding بيخلينا قريبين جدا جدا من الإجابة الدقيقة الصحيحة أكتر من estimation، وخصوصا front end estimation strategy أفضل منها بكتير، لأنها بتقربنا جدا من العدد الصحيح أو العدد الدقيق. Number 4 rounding is similar to front end estimation in that it is changes a number to a short or a simpler number that is close to the original. بيقول هنا ان الراوندنج التقريب بيتشابه الى حد كبير مع estimation تقدير العدد اللي هو front end estimation، وده لان التقريب اللي هو الراوندنج بيغير النمبر الاصلي بيخليه عدد اقصر او ابسط قريب من الاوريجينال قريب من الاصل زيه زي التقدير، بس التقريب بيبقى اقرب جدا للاصل. الراوندنج هو اللي بيبقى قريب جدا للنمبر الاصلي original number من front of estimation. Number 5 unlike front end estimation there are rules to rounding and the digit in the place you are rounding to may change. بعكس الاستيميشن اللي هو تقدير العدد من خلال أول رقم على اليسار، في قواعد rules للتقريب rounding rules. القواعد دي تخلي الإجابة بتتغير وفقا للخانة اللي انت بتقرب ليها. دي 5 حاجات حبيت ان انا اكد عليها ونراجعها قبل ما نحل تمارين على rounding numbers تقريب الاعداد. اول سؤال عندنا في الجزء الخاص بناء build round the numbers to the nearest thousand. عاوز اعمل round to the nearest thousand، يبقى التارجت بتاعي هنا 1000. number 1 digit 4 هنا in the thousands place، هبدل كل اللي على يمينه zeros وعلى يمينه هنا 3 digits، يبقى احط 3 zeros وهكتب اللي على شماله زي ما هو 23. اما التارجت نفسه فهنا النمبر اللي على يمينه على طول اللي هو هنا 4 اقل من 5 فمش هيديله حاجة، فهكتبه زي ما هو 4، يعني بعمل round down. الإجابة هنا هتكون 234,000. نمبر 2 برضو عاوز يعمل round to the nearest thousand اللي هو هنا 7، ده التارجت بتاعي. هبدل كل اللي بعده zeros 3 digits اهم، حط 3 zeros، والنمبر اللي على يمينه على طول 5، وال5 هنا هتدي لل7 1، يعني هزود ال7 1 هتبقى 8. عملنا راوند
up. يبقى الانسر هنا 8000. السؤال اللي بعد كده round the numbers to the nearest 10,000. التارجت بتاعي 10,000. digit 9 موجود في 10,000. هبدل كل اللي على يمينه zeros 4 zeros 1 2 3 4. وهنا النمبر اللي بعد ال9 على طول على يمين ال9 0. والزيرو هنا مش تدي حاجة لل9 فهكتب ال9 واللي على شمال ال9 زي ما هو. answer هنا هيكون 290,000. في نمبر 4 ال 10,000 هنا 2. هبدل كل اللي على يمينها zeros 4 zeros 1 2 3 4. وهكتب اللي قبلها زي ما هو اللي هو 7 4 3 5 0. وال2 هنا بعديها على طول على يمينها 6 وال6 هنا أكبر من 5 يعني هتدي 2 1 يعني هعمل rounding up فتبقى 2 هنا 3. حط كوما after every 3 digits. الانسر هنا هيكون 7 مليار 435 مليون 30,000. بكده يا أعزائي المشاهدين وصلنا لنهاية الفيديو. أرجو أن يكون عجبكم. لو أنت أول مرة بتشاهدني معاك مستر أيمن، أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل علشان يوصلك كل جديد. وما تنساش تحل الامتحان الالكتروني، هتلاقي الرابط بتاعه أسفل الفيديو. بالتوفيق ليكم يا رب. شكرا ليكم جميعا.